هايلة ذي تاع لويس السادس عشر اظن، قديش سمتاها هي؟ 2 ملايين. 2 ملايين، اما كما اتفقنا بالتقسيط، يعني كل شهر حاجه. تفهمنا، قلت لك من 6 اشهر، تنجم تخلص حتى على 5 سنين. حتى ال5 سنين الدفع. هايل الفكره، عجبتني الصاله. بالنسبة للصاله ينجموا نهبطوها بحول الله، حتى هذه مش دونيه اه حلوة. حلوة. ميسالش تتقيد عن مع الصالة. مع الصالة. وتقصد ربي، شفتك التلفزة ذيك مش دونية للصغار هي ولا الواحد نتاعها كيف كيف، يعملوا فرد حسبة، ما فهمت؟ فرد بعضهم. حسبة الكل مع بعضهم، ايش فيها كل شهر واحد ينحي من شهرية ويمد، فهمت؟ تفضل معي، ما عندكم حاجات اخرين؟ إيه، تفضل. اي، حتى الصالة ذي قايدة مع الصالة نتاع لويس السادس عشر. توريني وين الفريجيديرات؟ لوطا. اللوطة، نهبطوا اللوطة. نهبطوا لوطا. فريجيدير هايلة ذي، ناخذ الفريجيدير ذي والاخرى اللي شفناها هذيك الاكبر منه. وما عندكم هاك الفريق وذاك نتاع اللحم العيد يتحط فيه، ناخذ فريكو كذلك، وتزيدني home cinéma، وتزيدني تلفزه géante ذيك. عندكم تلفزه géante ذوك نتاع 2 متر ولا 3 متر، سجل مع بعضهم بحولاه يتقيدوا وتزيدني ثلاثة راديونات كاسيت. هكا هو. مع بعضهم، هذوما الكل مع بعضهم يتحطوا الكل بحولاه، وستة كعبات climatiseur، باهي صيف تو سخانه واحد هكا هو بحول الله. هكا هو. تفضل معنا الكاسة. نتفضلوا الكاس. ما عندكمش عجالي نتاع كراهب؟ خلينا نزيدو نقيدوهم فرد حسبه هي واحد. صحح صحح، يكلم فيك ناجي الصحاحجي، انت بيت الصلاة ذيك لويس السادس عشر ماخذينها ب2 ملايين بالتقسيط على 5 سنين، جيت انت خذيتها ب480 دينار، مش كرابح؟ راك رابح، عجبك؟ راك ربحت. هاك النهار بعت الواحد بيت نور تاع 3 ملايين و200، بعت له 930 ألف. سامحني، ما نحبش كرشك كبير. صحاح راني نخدم صحاح ونخدم في شركة عامل يومي، لكن المهنة الجديدة صحاح الكرنيات. صحح صح، السلعة نتاع 3 ملايين تباع ب 500، واللي ب 8 ملايين تباع ب 200 ألف. صباح عندك بال من ننسى تتعدى للجرايد تو نعطيك الحضر الواحد نتاع المطبع، اعلانات جديدة واشهار الصحاح جي من فوق عملها. بالنسبة للي عنده عرس في الصيف يحب صالة بيت نوم، الصالة بيدا ناخذها له حتى بالشيكان، صح ولا يهم. الدبش نتاع 5 و6 ملايين اكتب عليه من اللوطة 800 ألف فقط، comptant يمدهم لي، خلي يقصوا لي مش شهرين، ولا يهم، حاجة ما تهمنيش، ونخدم على الراحة يعجبكش، فهمت؟ كان صح في ال200 كرني، الكرنيات الاخرين وين؟ مش البارح هزيت زوزة؟ لا، البارح هزيت زوز البارح، وين؟ زوز كرنيات في ليلة يوفاو؟ رسول الله ياسر تبدل، وشني هي distance؟ تصحح، وليت كما نصحح في شي كان نمرض نطيح manque. الله اكبر، مش عندي كرنيات اخرين؟ اي عندك مقدم. انا عندي. عمي. عندهم عمي من اللي خديتهم من البنك والتو ما بديش نستعمل فيهم. مازالوا جدد. تو انا عاد نبدا نستعمل فيهم، شنو جدد؟ نقول ما نخدمش، اجبدهم لي عايشك. تحب نحضرهم توا؟ اي، يجبدهم لي تو الكرنيات، خلينا نبدا نخدم. باهي. OK، ايش طالبه حاجه؟ مش وعدتني باش تعطيني carnet منهم؟ carnet chèque كامل؟ اي. مصحح؟ اي. خلي نهار الاثنين نعطيك carnet، باش تعمل بيه انت ال carnet؟ باش نشري بيه كرهبة. هاي خلي نهار الاثنين تو نتعداو مع بعضنا، نخدم نكون كانوا حاجتي بيهم. السبت ضيع عندي عرس، ما المرة الأخرى سهرت في عرس بنت خالتي، رشقت عليها بالشيكان، جيري بنت عمي نقول لك شو ولات فرز، حتى الشيكان ولات بالفرز، هذا ترشق عليه شيكان وهذا ما ترشقوش عليه الشيكان. اعطيني l'addition تاعي. كسكروت بدينار وكاسوسه ب 500، 15 100. 15 100، تفضل او شيك. قهواج. تفضل بو. عندي طرح رمي. وقهوة ودبوزة ماء. 5800. 5800، هاو شيك. شكرا. عنده حوايج فريب. قد هذه؟ 3000. سبتها لي ب 3000. حاضر، هاو شيك فيه 3000. اعطيني زوز تساكر البرشلونة. قد تسكرة؟ 300، يعني زوز تساكر المترو ب 600. اعطيني زوز تساكر، هاو شيك. هاي تفضل الفاتورة نتاعك. هذه الفاتورة اللي خديتها بها التلفزة والفريجيدار وكل شيء، قد طلعت؟ طلعت 12 مليون و500. 12 مليون و500. بقينا مشكل بركة بسيط وظريف. راني خوك داخل بعدي، خرجت نجري من الدار، نسيت ال carnet chèques نتاعي اللي باش نخلصكم بيه. كان ممكن، والله العظيم يا حاشم، حاشم منكم حاشم، هل ممكن يعني نجمش نخلصكم في ال 12 مليون و500 espèces؟